بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم باعتباري جنديا في القوات المسلحة أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقوانين وأن أراعي مصالح الشعب وحرياته وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه وأن أنفذ أوامر الحق أوامر وسائل حقه في البر والبحر والجو معاديا الجمهورية ومسالما من يسالمها وأن أقوم بواجباتي بشرف وأمانة وإخلاص والله على ما أقول شيء شكرا.